أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. نفاثات نون مشدد پر غنہ کیجیے. ومن شر حاسد اذا حسد. سیٹی کی آواز. حاسد اذا حسد. صدق اللہ العظیم.